الشكل النهائي تاع كيشك تاعنا بالخضره. تيجي على هذا الشكل، تيجي طبقات على هذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم، وانه راه تيجي لذيذ. نتمنى تحطوا دي كومونتير عليه وديروا دي لايك. اليوم جيت ندير معكم الكيش بالخضر. محتاجين بطاطا من بعد ما سلقتها، تعرفوا السلق كي داير، سلق عادي بالماء ومليحه. وعندي القرعه اللي هي الكوسه قطعتها على هذا الشكل رقيقه. وعندي دجاج قطعته على هذا الشكل حتى هو رقيق، طراف صغار. دابا غنقوموا بالعطريه. عندي واحد عاشقه تاع الكمون صغيره، عندي التحميره باش يعطيني اللون، وعندي الابزار، وعندي 3 دروس تاع الثومه. دابا غنزيد عليه الملح. نزيد عليه زيت المائده، غنزيد عليه قزبر ومعدنوس من بعد ما قطعته وقديته وحطيته في الثلاجه على هذا الشكل. نديروا واحد 2 عشقات، نزيدوا كاع حتى 3 العشقات صغار. دابا نقوموا بدمج هاد العناصر هذه. نزيدوا عليه واحد شويه حامض، نص حامضه، نقوموا به على هذا الشكل. نخليوهم في الثلاجه واحد مده ساعه على ما يدخل لهم القوام تاعهم، ونطيبوهم ان شاء الله. من بعد ما حطينا الدجاج تاعنا في الثلاجه باش يدخل ليه القوام ديالو واحد مده ساعه، ناخذ واحد البلاطو ديالنا كنديروا القرعه تاعتنا. عندنا هاد القرعه كما قلت لكم على هذا الشكل رقيق، وغنحطوها هنايا نسوطيوها في الفران غير باش طيب لينا السخونيه تاع الفران. نتمنى تشوفوا على هذا الشكل. تحطوها كما بغيتو تستفوها، ماشي ضروري تكون مقاده. حنا بغينا غير تصهد بالفران وصافي. نديروا عليها شويه الملح على هذا الشكل، نديروا لها الابزار
على هذا الشكل. ونعملو الكمون. ناخدو شويه الكمون ونديروه ليها. نديرو لها شويه زيت المائده من الفوق. على ما ندخلوها الفران واحد 7 دقائق. من بعد ما خلينا الدجاج ديالنا واحد ساعه في الثلاجه باش يتشرب العطريه تاعته، دابا نشعلو على البوطه، على بوطه هيله. هاي الدجاج تاعنا نخليوه يطيب. من بعد ما درنا ليه القوام تاعو اللي هما لي زيبيس، خليه يتابع واحد 10 دقائق على ما يطيب لينا الدجاج تاعنا. ونطيب خليو مدة 10 دقائق ونعاودو نرجعو. من بعد ما طاب لينا الدجاج تاعنا، ها هو، وطابت لينا القرعه تاعتنا. نحيد سخون واحد شويه. القرعه ديالنا الشكل ديالها كي تيجي على هذا الشكل تطيب لينا. والدجاج كذلك فاش طاب لينا غنزيد عليه كريم، نزيد عليه هاد كريم شانتيون هذا تاع الطياب، نزيد عليه جايه واحد 2 عاشقات تعطيه واحد النكهه زوينه. الكشك ديال الخضره بالنسبه للدجاج يجي بنينه، وكذلك الكفته حتى هي. ندير واحد 2 عاشقات كبار تاع الكريم فريش تاع الكوزينه. تيجي على هذا الشكل. دابا غناخدو لاطاط تاعنا اللي غنديرو فيها الخضر تاعنا. من بعد ما درت البطاطا سلقتها في الماء وسلقتها بالمليحه، درت ليها العطريه تاعتها، درت لها الربيع والقزبر والمعدنوس وشويه البزار وشويه الكمون. دابا غنحطها على هذا الشكل هذا. نحط واحد قياس شويه ونخلي واحد شويه نستعملو الفوق مازال. نديرو على هذا الشكل كما شفتوا. الا خصني راه تنزيد من بعد ما سلقنا البطاطا هذا الشكل تاعو. تنزيدو دابا الدجاج من الفوق. بالنسبه لهاد الاكله هذه في رمضان زوينه للسحور او الفطور، صحيه ولذيذه. جربيها وقولي لي كي جات معكم في الطياب. بالنسبه لرمضان مزيانه مغذيه لا للسحور ولا الفطور. نديرو على هذا الشكل هذا. نزيدو عليه دابا القريعه تاعتنا اللي خرجناها من الفران على هذه الطريقه. نقوم بالتزيين على هذه الطريقه من الفوق. نبقاو على هذه المساله. تقدروا تزيدوا فيها حتى الدنجال الا عندكم الدنجال. انا حيت ما عنديش، اما تندير فيها حتى الدنجال.
نسوطيه حتى هو يا في المقله يا في الفران. اسهل حاجه انا تيجيني الفران مع ما كاين لا زيوت لا حتى حاجه، تيجي ناشف، تجي الخضره ناشفه. لهاد الطريقه هذه حتى نكملو. من بعد نديرو الطبقه الفوق تاع البطاطا، نبقاو على هذا الشكل حتى نكملو. دابا نزيدو عليه البطاطا اللي بقات لينا، اللي قسمناها على جوج على هذا الشكل. على هذا الشكل هذه نبسطوها. نبسطوها على هذا الشكل هذا. نزيدو عليها الفرomاج محكوك. على هذا الشكل هذا. وهذا الفرomاج هذا حتى الاخر عاد نديروه، يبقى هنايا حتى الاخر. دابا غنديروا البيض. عندي 4 البيضات. من بعد ما غسلتهم حرارة المطبخ ما يكونوش نزيدو عليه واحد قبيصه تاع الملحه. نزيد عليه من الفوق. دابا غنقوم بسكب البيض والكريم. نقوم دابا بالثقب باش يدخل ليا البيض لداخل، ضروري. ندير على هاد الطريقه هذه باش دابا غندخلوها الفران مده واحد 20 دقيقه. درجه الحراره 200 على هذا الشكل، فوق لتحت مده 20 دقيقه. خرجتها من الفران. هذا هو الشكل تاعها، سخونه. تيجي تنحط عليها الفرomاج من الفوق. دابا غنقطعها طريفات ونوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش تجي من الطبقات. حيت يلا دابا خرجتها من الفران تبرد واحد 15 مينوت ونوريكم الاخير الشكل تاعها. هو الشكل النهائي تاع كيشك تاعنا بالخضره. تيجي على هذا الشكل، تيجي طبقات على هذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم، وانه راه تيجي لذيذ. نتمنى تحطوا دي كومونتير عليه وديروا دي لايك.